من الشان يا ابراهيم الله يرضى عليك. مش الضمن. ابعدوا. يلا يا جماعه بس العافية أمي. قدم يا ولد قدم بس يقدم طيب قدم تعال الحياة حلوة يا حسام عندك ايه هذا انت ربي وين هاي في هم بالك من الوحده في بالك ولا قدام النظاره لا الاصفر وراك انت بس وين الاصفر؟ وين راح تحسونا؟ شعب فيها هنا هذه فيش اسطول لا دوزتك يا غفار امسك يلا امسك ودنا
شكرا مؤسسة. ايش؟ انا بيدي شكرا مؤسسة حسوة على سقيا المياه. شكرا مؤسسة حسوة على سقيا المياه المستمر. شكرا مؤسسة حسوة على سقيا المياه. شكرا مؤسسة حسوة. شكرا مؤسسة حسوة. شكرا